الحوار بتاع الانسحاب بتاع الزمالك ده اللي هو جه فجأة كده، عارف بيفكرني بإيه؟ عارف أنت الفيديو اللي بيجي لك على التيك توك ده اللي هو والآن مع المفاجأة الكبرى، أوه أوه، هو ده بالظبط كده، بالظبط اللي هو إيه، والآن مع المفاجأة الكبرى انسحاب الزمالك. يا نهار اسوح يا أمه، يا جدعان، يا جدعان خلونا نلعبكم عشان خاطري، عشان خاطري ممكن تلعبونا عشان خاطر. وبعدين مش ناصر منسي بقى الاسطوره كركب الدنيا، عايزين بقى نروقها بقى، عايزين نلعبكم عشان نروق الكركبه اللي هو عملها دي. خايفين ليه؟ خايفين تلعبونا عشان خاطر، عشان خاطر يلعبونا والنبي عشان خاطر. ماشي، اقول لك على حاجه، تيجي نلعب على لقب اكبر قلعه رياضيه في مصر، ايه رايك؟ ايه رايك؟ سهله اهي، ماشي. ايه، هنلعب على اللقب ده وصباح الفل بقى. اوه اوه. فالزمالك خد قرار الانسحاب، فانا عايز العبك، بس انت لو راجل انسحب، لو قد كلمتك انسحب. وقاعدين مستنيين اهو، قاعدين مستنيين نشوف هتاخد القرار بتاعك عامل ازاي. لو راجل انسحب. وعلى فكره، لو الانسحاب تم من الزمالك في عقوبات طبعا ما يعلم بها الا ربنا، بلس ان اللي احنا هنلاعب بيراميدز. هلا ده كلام احمد شوبير رسميا، كان في اقاويل تانية بتقول الاهلي هياخد البطوله والكلام ده، لا انا احمد شوبير طلع وقال وكذا حد طلع قال ان احنا هنلاعب بيراميدز لو ده تم. ومن النهارده لبكره العصر هنشوف الاخبار فيها ايه. يا اخي شوف سبحان الله، يعني اللهم لا شماتة. الله، مش هتكلم في الحاجات دي يعني، طبعا يعني ربنا يفك كربهم يعني. انا طول اليوم عايز انزل خبر اللي هم يعني اللي دونجا محبوس ومصطفى شلبي محبوس وكده، مش عايز اقول الكلمه، مش عايز اقول لفظ محبوس ده، مش عايز اقولها. برضه انا بطلع بفتح الكاميرا وبطلع بتكلم مع الراي العام، فما ينفعش اقول اللفظ ده عشان خاطر الفتنه بس، يعني مش عايز اعمل فتنه. حتى ما دونجا اتصاب طلعت قلت له الف سلام عليك، واحنا يعني روح رياضيه وكده. يعني انا مش عايز اطلع اقول اللي انت محبوس يا زكي وانت منزل لي ستوري وحاطط لي صوره كلبشات. يا ابني يا ابني ارحمني يا جدعان، ارحمونا يا جدعان، ما تضحكوناش يا جدعان. يا جدعان ده انتوا ماده للسخريه، واقسم بالله ما يعلم بيها الا ربنا. يا ابني ارحمني يا ابني. وبعدين بتقول شكرا على الضيافه، شكرا على الضيافه ايه؟ ده انت مدي الواد روسيه في وشه ولا بلحه في وشه؟ مدي للراجل بلحه في وشه، الراجل من كتر البلحه اللي انت عملتها له الطاقيه راحت والقرع بانت والليله كبيره يا اخي. بس شوف سبحان الله، يعني شوف انت اللقطه اللي هو عملها، وشوف هو دلوقتي يعني احنا فين وهو فين، فمش عارف احنا نروح نجيب له عيش وحلاوه ولا ايه. في الامارات مفيش هزار، وفي اخبار دلوقتي بسمعها ان هم مش هيرجعوا حتى لما بعثه الزمالك هترجع، اللعيبه دي مش هترجع، هتنام المفروض موجوده في الامارات تحت ذمه الامارات لحد ما يحل المشكله دي. ولسه برضه في عرض على النيابه بكره تاني. ربك كبير، ولما بيرد سبحان الله، سبحان الله. يعني انا بقى كحميده لما بيجي حد عليا فبقول له ايه منك لربنا، وسبحان الله تاني يوم او تالت يوم على طول على طول. ما هي بص صفاء النية، الحتة ما تكون بيضة من جوه كده، ربنا بيحب الناس اللي هم الابيض من جوه دول. ده بعيد عن موضوع عن الكورة يعني. يلا. أراك ضاحكا